عندنا ايفالياسيون دو ليكري، تقويم الكتابي. غنشوفوا الاسئله ديالو. جو برودوي انشئ، اكري لي مو، غنكتب هاد الكلمات نعاودهم هنايا بنفس الطريقه. مثلا كتشوف هنا ان ليو، شوف ان فين كتطلع هي، والان كيفاش كدور. ليو شوف ملي كيبدا، فين كتحط النقطه، فين كيدوزو. نبداو بان، ان كتجي هكا، كتجي لهنا، كتولي تطلع ها ان. ليو كتبدا من تحت، كتوصل حتى الخط الثالث، كتولي تدور، تولي تجي هنا، النقطة كتجي هنا، او ها هي ان ليو. نعاودو نكتبوها هنا، ان بابيون بنفس الطريقة تاني، ان بابيون. شوف كيفاش كتكتب، نجيو للأ، نديرو عاوتاني هكا، بابيون بابيون. ها هما دي غوز. نشوفو نطبقو داكشي اللي كاين قدامنا، هاد النموذج نتبعو عليه بشكل صحيح. دي غوز، بحال كنفتلو الار من هنا، نجيبو الاو نفتلوها من فوق، نديرو الاس كتلاقى معاها، شوف كيفاش كتجي. الاو ما كنعرفش نكتبها مزيان. دي غوز، تعاودو تاني تنقلوها. اون فلوريست، اون فلوريست. ريست. ان روسينيول، بقيت الورد. داك العصفور اللي كيغني، ان روسينيول، بلبل. نعاودو نكتبوهم بطبيعة الحال قدام داكشي. نشوفو السؤال الثاني اش كيقول. الثاني كنقول هاد الجملة هادي، لا فلوريست كوب لي فلور افيك دي سيزاي. نقولوها. La fleuriste coupe les fleurs avec بواسطة دي سيزاي. دوك المقوسة الكبار. نشوفو السؤال الثالث اش كيقول. écris les mots au pluriel. اكتب هاد الكلمات في الجمع. هنا عندنا اون غوز، قلنا اون كتولي في الجمع دي، ما كتوليش لي، لان ما كايناش لا غوز. اون غوز كتولي دي غوز. بعد ما ندير دي كاتب دو، دي غوز. نضربو عليها. هنا دي او اس، دي غوز، ورود. هنا دي او اس، دي غوز. لا فلور اش كتولي؟ لي، لي فلور. هنا ان فاز اش كتولي؟ دي فاز. راه هادي راه بحال هادي، ما تزيدو عليها حتى شي حاجه. هنا دي فاز، مزهريات، دي فاز. ليليف، التلميذ، كتولي لي زيليف. كتلاحظوا لي زيليف اكسون هكا واكسون هكا. ندوزو للتمرين 4. نسينا واحد التمرين ديال ما ديكتي الفوق، نشوفو هو الاول. غيقول لك écris ce que te dit ton enseignant. اكتب الكلمات اللي فتح عليك الاستاذ ديالك. الاستاذ ديالك عيفتي عليك ان ليو، شوف واش غتعرف تكتبها ولا لا. عيفتي عليك موراها ان بابيون، فراشة. ان ليو مكان. ان بابيون. وعيفتي عليك دي روز، دي روز، ورود. عرفتي عليك كذلك يقولك دي مارغريت، دي مارغريت.
يقول لك أيضا دي سيزاي، دوك المقوسة الكبار. عقل على هادشي وتدرب عليه. الجملة اللي يقدر يقول لك لا فلوريست كوب لي فلور مثلا، لا فلوريست بائعة الورد coupe les fleurs avec مثلا des cisailles, avec des cisailles كما شفنا. ندوزو دابا السؤال 4 لتحت. مثلا السؤال 4 اش كيقول réponds en commençant par C et écris les phrases. جاوب على السؤال وبدا بهذا. qu'est-ce que c'est؟ ما هذا؟ اش تقول له؟ هذا ولا هذه وردة. تقول له c'est une rose. c'est une rose. هذه وردة. يقول ما هذا؟ qu'est-ce que c'est؟ c'est un bouquet de fleurs. هذا باقة ديال الورود. c'est un bouquet de fleurs. يقول لك كياس من هذا؟ شفتوا هنا qu'est-ce que c'est؟ ما هذا؟ الأشياء، أشياء الجماد. هنا كياس ما نقولوش qu'est-ce que c'est لأنه شخص، نقولوا كياس من هذا، من هذا ولا من هذه. نقولوا كياس c'est un tapissier. c'est un tapissier. c'est un tapissier. ومن هذه c'est une fleuriste. بائعة الورود. fleuriste. وهذا المنجد داك اللي كيصاوب داكشي ديال الفوتويات والسايات. ندوزو للتمرين 5. écris des mots à partir des syllabes. اكتب كلمات انطلاقا من هذه المقاطع الصوتية، يعني أعد لهم الترتيب ديالهم. هنا بيي با، بيي با ما صحيحاش، غنقولو با بيي، با بيي. هنا كي بو، شنو اللي صحيحة؟ بوكي. بابيي هنا الورق، هنا بوكي هو الباقة ديال الورود. بوكي. هنا فاي تخا ما صحيحاش، اللي صحيحة هي تخا فاي. تخا فاي. هنا نيول سي غو، اللي صحيحة هي غوسينيول. غوسينيول. ندوزو لتمرين 6. تمرين 6 اش كيقول mets les mots en ordre pour écrire une phrase. ضع الكلمات بالترتيب باش تكتب جملة. دي هنا عندك fleur، elle cisaille les coupe avec. غنبداو ب elle، هي مبدية بماجيسكول راه باينة، هي اللي غنبداو بها، نبدا بها الجملة. elle هنا elle coupe des fleurs. كتقطع زهور ولا ورود. des fleurs avec des بواسطة des cisailles. المقوسة الكبار معرفتش شنو كيسميوهم بالعربية. cisailles. elle coupe des fleurs avec des cisailles. هنا رانا ناسيين واحد دي ما معاودناش، خصها تكون معاودة جوج مرات. دي معاودة هنا وهنا باش يجيو صحاح. انتهى. دابا نكونو كملنا الصفحة هذه، صفحة 128.